قال لك البرلمان اجتمع الان، رئيس الحكومة اليوم معطيات جديدة، وقال لك اجتمع من البرلمان، دقيقة دقيقة حنشتغل شوية. اجتمع من البرلمان وقال لهم احنا ماشيين فيه. ماشي فيه انت فقير كي اثيوبيا ماشي فيه ولا؟ قول لنا واش معناها انك ماشي فيه؟ علاه ماشي فيه؟ على ما دير سياسة الغذاء وكما قالوا الشباب، ولا الطاقة النووية السلمية، ولا الطاقة الشمسية، لماذا؟ علاه يعني معناها بعد 20 سنة باش يقولوا الارض الجزائر غير صالحه للزراعة. خويا درنا الغذاء لان الحرب رايحة تاكل الغذاء. جاوبنا يا سيد رئيس الحكومة والمسؤول على الغاز الصخري، لماذا طلعت الغاز الصخري وهو فيه الخسارة؟ لماذا ما استعملتش طاقات بديله؟ هل ما عندكش البترول؟ والله انت سليل الفارون من الجيش الفرنسي، يعني للقضاء على الشعب الجزائري راح نقولوها بكل صراحة. هذا هو الحديث. هذه قضية استعماريه يا محمد، انا مش قضية بطاله هذه. اسمع بطاله شهادتك بالله، انا خدمة ودرت مظاهرات، قلت ما تقدرش الدولة 3000 مثلا بطلت تخدمها لك في نهار، قلتها لك ولا والو؟ بصح هذه قضية ما فيهاش سؤال جواب، في حياة او موت. بس باختصار قص صخري لانه جريمة. ما ندخل لو ندخلوا في الاقتصاد والحر فيهم والراجل فيهم، هذا مش يحدثنا. يجينا يا اخي الولاية هذا وزير الطاقة ولا عازرين وما يقولناش يصلح. شوفوا باختصار يا جماعة، كل الشياب كلهم قضية مصيرية، الشياب الشباب حتى اخويا كان لقيتوا حتى الدواب تهدر تصيح جيبوها لنا. المشكلة يا جماعة اسمعوا مليح كيفاه معنى القص الصخري، واش قالوا لكم به باختصار؟ الكلام اللي قالته وزير فرنسا على مناهضته الجمعية اللي نهضته عاودوه لنا، واش قالوا باختصار؟ قالوا كان يطلع ب 400 مادة، الان اصبح يطلع ب 150. فهم وزيركم الطاقة واش قال؟ والله وزير مكلف قال المادة هذه راها بعد 2020 تنقص، خلينا ل 2020 وقاعد تنقص المادة. اسمعوا علميا، الغاز الصخري حاجة فيها الخسارة، يتباع رخيص للخارج. عندنا الغاز المميع والبترول، البترول مش راح يطيح، راح يطيح 6 شهور وراح يطلع يوصل 200 دولار وما يستغناش عليه العالم لسنه 2040، ما يستطيع يستغنى عن البترول. عندنا الخيرات. هذا الغاز الصخري للقضاء على الزراعة في الجزائر. اتفقنا؟ على الحياة كل للقضاء على الزراعة في الجزائر باش بعد 2020 الحرب تكون على الغذاء، كون في علمك. صح باغي نسولو سؤال، اذا كانت امريكا مثلا تصدر في القمح ولا مثلا كلمة اخيرة، اذا امريكا وفرنسا يصدروا في القمح للدول المستغله حثيثا، احنا عندنا اللي الدولة اللي استغلت 50 سنة راهي استغلت. هذا هو انتهينا. يا جماعة الخير.